ناس كتير بتواجه مشكلة في تغيير باسورد الواي فاي بسبب صلاحيات الأدمن، وكمان في ناس مش عارفة تخفي الشبكة عن الجيران منعا للإحراج. في حلقة النهاردة هنتعلم ازاي نغير باسورد وازاي نخفي الشبكة. معاكم ماجد فتحي ونبدأ الحلقة بسم الله. كل اللي محتاجينه صفحة جوجل كروم أو أي متصفح ويب متوفر موبايلك أو على الكمبيوتر عندك. اتنين واحد نفس النظام، سواء هتغير موبايل أو هتغير من الكمبيوتر، الاتنين واحد. فرق لو انت هتغير باسورد من على الكمبيوتر فده هتضطر ان انت تاخد وصلة من الراوتر للكيسة بتاعت الكمبيوتر. لو هتغير من الموبايل فده طبيعي ان انت تبقى متصل بشبكة الواي فاي اللي انت عايز تغير الباسورد بتاعها عشان تعرف تدخل على الراوتر وتقدر ان انت تغير الباسورد. طيب ازاي هتجيب رابط الراوتر؟ كل اللي عليك ان انت تبص في ظهر الراوتر كده، هتلاقي زي نظام تيكت على ظهر الراوتر، وكل اللي يفيدنا فيه اللي هو الويب ادري. هو ظاهر هنا 192.168.1.1 وده بيختلف من راوتر لراوتر او من شركة لشركة. يعني في الراوترات القديمة ممكن تلاقي ان الويب ادريس ده مختلف. عندنا هنا اليوزر نيم تلاقي جنبيه اسم فودافون مثلا، يكون فودافون. الباسورد ده اللي هو صلاحيات الادمن اللي هو اليوزر نيم والباسورد اللي احنا محتاجينهم عشان نقدر نغير باسورد شبكة الواي فاي. لو انت جايب لسه راوتر جديد ولسه مش عارف باسورد الشبكة، فهتلاقي هنا كمان سايب لك تفاصيل اللي هي الاس اس اي دي، وده اللي هو اسم شبكة الواي فاي اللي هو الافتراضي لو انت لسه جايب الراوتر من الشركة. وهتلاقي الويلان كي وده الباسورد شبكة الواي فاي عشان تتصل. وتخلي بالك ان اي باسورد بتفرق الحالة، حالة الحروف السمول والكابيتال، فلازم تركز على النقطة دي. كل اللي يهمنا دلوقتي وحاليا اللي هو اليوزر نيم وباسورد وصلاحيات الادمن. ركز على الويب ادريس زي ما قلنا عشان ده اللي هندخل من خلاله. نفتح المتصفح ويب عندنا، وانا هستخدم جوجل كوم واروح في البحث هنا وهنكتب 192.168.1.1. بعدين هندوس تنفيذ، نجي حولنا على طول لصفحة الراوتر. ده حاليا ده الراوتر اللي انا متصل عليه من شبكة الواي فاي. كمان لو غير على الكمبيوتر فدي الصفحة اللي انا متصل بيها او الراوتر اللي انا متصل بيه. طيب في حالة ان انت واخد وصلة من واحد جيرانك، واخد وصلة من الراوتر عنده، وانت كمان عندك راوتر في البيت عندك، فانت هتحتاج ان انت تشيل وصلة النت اللي انت واخدها من راوتر جيرانك وتسيب الراوتر اللي في بيتك انت شغال عشان تقدر تغير باسورد الشبكة بتاعته. ركز، هتشيل وصلة النت اللي انت واخدها من جيرانك وهتشتغل على الشبكة بتاعته واي فاي الراوتر اللي هو موجود عندك عشان تقدر تخش على الصفحة دي. ما عملتش كده فانت كده هتخش على الراوتر بتاع جيرانك كده، انت هتغير الباسورد بتاع جيرانك ولكن مش هتغير الباسورد بتاع الراوتر عندك. طب هنا في اليوزر نيم والباسورد زي ما قلنا صورة، تلاقي ان هو حالة دي يوزر نيم اللي هو فودافون والباسورد عادي تكتبهم بنفس الحالة او سواء سمول او كابيتال، وخصوصا الباسورد تركز فيه كويس. كده هنعمل لوجن او تسجيل دخول. حولنا للصفحة دي. حالة ان انت نفس الراوتر تروح على الهوم نتورك، ومن الهوم نتورك هنختار الويلان سيتنج. عندنا 4 اختيارات. اول اختيار باسك سيتنج، وتاني اختيار ده اللي هو احنا عايزينه اللي هو الويلان. ندخل عليه كده ونركز شوية. هنا بجانب الاس اس اي دي هتلاقي هنا ان ده اسم شبكة الواي فاي عندك. طيب وهنا في السكيورتي مود ودي الحماية، ودي بيفضل ان انت تخليها تاني اختيار. اللي بعديها نفس الامر مفيش غيرها. وهنا الويب شيرت كي ده اللي هو باسورد شبكة الواي فاي عندك، فلو عايز تظهره فبتعمل شوف باسورد هتلاقي ان الباسورد ظهر معاك. لما تظهر كده بتختار شوف انت الباسورد اللي انت هتكتبه، ويفضل ان هو يكون فوق ال6 حروف او ال6 ارقام. بعد ما بتغير الباسورد بتدوس على سيف، وده مكان الباسورد تحذف الباسورد الموجود وبعد كده بتدوس على سيف. طيب هنا عايزين بقى ان احنا نخفي الشبكة، بتروح على هاد البرودكاست. انا خاف الشبكه فعليا لان على كده الشبكه عندي انا مش مخفيه ومرئيه لكل الناس. اي حد يقدر اول ما يفتح واي فاي عنده هلاقي اسم الشبكه ظهر عنده. طيب لما نفعلها كده معناه ان الشبكه اختفت. مش هقدر اخش على الشبكه غير ب3 حاجات. اول حاجه اسم الشبكه، ثاني حاجه اللي هي السكيورتي مود ودي الحمايه اللي انا قلت لك عليها، وانا في الحاله دي مختار تاني حاله. تالت حاجه اللي هو باسورد، يعني بدل ما كانت واي فاي ظاهره الاسم والحمايه ظاهره وكل حاجه، ما الا عليك ان انت بتتصل وتكتب الباسورد، لا في حاله ان انت خفيت الشبكه فهتضطر ان انت تكون حافظ اسم الشبكه وعارف الحمايه بتاعت الشبكه وعارف باسورد الشبكه. طيب بعد ما بتفعل الخيارات دي
وتفعل الباسورد بتدوس سيف. بعد ما بتدوس سيف هتلاقيه سجل خروج شبكة الواي فاي عندك. مش على الشبكة كده. في الحالة دي انا حاليا كده متصل بشبكة، لو انت فعلا طبقت الكلام هتلاقيه غير متصل. يبقى انا هعمل حذف، هقفل الواي فاي، اقول تاني. ولاحظ دلوقتي ايوه فعلا الراوتر شغال عندي والواي فاي شغال عندي، ولكن مع انا حذفت الشبكة مش هقدر اشوفها ومش هتظهر على اي تليفون. لازم اروح على اختيار اضافة شبكة، وبعدين اكتب اسم الشبكة اللي انا كتبته، وبعدين هروح على الحماية، اختار الحماية اللي انا اخترتها، وفي الحالة دي انا اخترت الحماية دي. وبعد كده في كلمة المرور اكتب الباسورد اللي انا كتبته. يفضل ان انت تكون كاتب باسورد اقوى من كده شوية، انا بس عشان الشرح. بعد كده هعمل حفظ. بعد ما عملنا حفظ هنلاحظ ان الشبكة فعلا بقت متصل، واي حد من جيرانك او اي حد عايز يسجل دخول التليفون هيعمل نفس النظام. لازم تكتب اسم الشبكة بالظبط زي ما مكتوب عندك في الاعدادات وزي ما عملناه، وبعدين كده بتختار الحماية، وبعد كده بتكتب الباسورد وبيسجل دخول. اي حد لو انت حتى كمان جنب الراوتر حبيت تتصل بيه مش هتعرف غير الا بالبيانات دي: اسم الشبكة، حماية الشبكة، والباسورد. أكون وصلت لنهاية الحلقة إن شاء الله، ورب تستفادوا. لو أنت جديد معانا في القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصل بالجديد إن شاء الله. وما تنساش لو عندك أي استفسار ما تنساش تكتبه في كومنت أو تتواصل معايا من خلال الروابط المذكورة في الوصف تحت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.